Go. رجعت لكم فيديو جديد وكم طريقة، يعني ما اعرف، بس طريقة يعني فد شي يعني خرافي. فحبيت اسوي هذا الفيديو باسرع وقت قبل ما يسوون صيانة ويسدون هاي الثغرة. يعني شلون؟ شوف، راح تسوي انت بربري، اضغط على بربري، اسمع، وراها بيكا، ورا ثلاثة بربري. ورا ما يكمل هذا البربري تجيب هذا البربري خليه هنا. لما يردون يكملون البربري هذا تجيب البيكا سحبه هنا. خربطت، عفوا عفوا، نعيد من البداية. واحد بربري، واحد بيكا، ثلاثة بربري. كمل هذا البربري، نجيب البربري نخليه هنا، وهو ما يريد يكمل نسحبه نخليه هنا. مثل ما تشوفون البيكا كمل، شفتوا؟ يعني فد شي خرافي روعة. شوف، يعني ماكو واحد طالب دعم مشان دعمته، والبيكا يعني هسه مثل ما تشوفون عليه علامة صح، فد شي يعني روعة. نعيد، خل غير هذا، نختار جولم. واحد بربري، جولم، ثلاثة بربري. نجيب هذا نخليه هنا، وين ما يريدون يكملون نسحب هذا نخليه هيك. يعني فد شي خرافي مثل ما شفتوا كمل الجولم، واو رائع. يعني فد شي هذا الجولم، يعني لو واحد طالب دعم كان يعني دعمته. يكمل عندك هذا، تقدر تدعم بيه، تجيب بيه اي شي، بس لازم من تسويها يكون عندك هذا ممتلئ، هذا ممتلئ، يلا تقدر تسوي هاي الطريقة. لا تنسون تدعمونا بلايك واشتراك، والسلام عليكم.